السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياك الله، مساكم الله بالخير. اليوم احنا بمكان اخوكم عباس المرياني، وطبعا من الشباب المجتهده، الله يحفظك. وانا يعني خذتنا الرغبة اليوم اصور ويا عباس، لان عباس هذا الموسم اللي طاف اجتهد وهواي طلعت حمام من حوزته، من جواه حمام زين، وثنى عليها الجمهور، واكو عنده حمر وحمر ثاني الجمهور عليه العالم، وبنفس الوقت صار الكل جناية، وهواي طلعت حمام من عنده للكويت هم كذلك، وعسى ربي يوفقه. بس انا اليوم جاي على فد موضوع، قالوا ام السياسي اللي الطير اللي بالكويت، ام السياسي عند عباس المهيار. واحنا طبعا ما ندري، اكو هواة العراق، اكو كم شخص ما يدري بهذا الامر، وان شاء الله حاب انوه عن هذا الامر. ترى ام السياسي موجودة عندنا بالعراق، وان شاء الله جاي ينتج منها انتاج طيب ويستاهل عباس المرياني. وابو خضير طبعا يومك طيب. الله يعزك. الله يحفظك. نورتنا بجيتك يا اخوي. جزاك الله خير. ان شاء الله احنا هاي السنة داعمين الربع نعم. وسهلين. نعم. زين. شنو الحمام اللي طببته من الكويت وكذا جناب؟ والله شوف، السنة يعني طبقنا خير اللي هو يعني كل النتائج طيبة. ابو علي المقام. ابو علي المقام. ابو علي المقام، ابو مزاحم. عدل. النتائج طيبة هاي الحمام، واخذنا سوده من حمود يعيد اللي هي سوده ابو عيسى وابو موسى، يعني خيره ان شاء الله ما والله. ما شاء الله. وحمره عدل. اخذناها وجايبه جميع اللي برضه. حلو. حمرة ابو مرزوق ان شاء الله تطير هاي الطيرة. عدل. يعني ان شاء الله الوضع طيب. يستاهل يا الله عباس. يعزك يا اخوي. وهذا الموسم اللي طاف يعني شفنا علومك طيبة الله الصراحة. يسلمك، الله يعزك يا اخوي. تستاهل كل التوفيق. ان شاء الله نسال الله يوفق ربعنا جميعا، كل الناس تتعب يعني مضحين بوقتهم. يا بعد عمري. زين. وزارتنا البركة يا مرتضى. جزاك الله خير. والله الله وحلال عليك. يا اخوي. الله يحفظك عباس. شنو محضر لنا هذا الموسم؟ شنو جديد ان والله شاء هذا الله؟ الموسم ان شاء الله يعني اكو حمام زين. عدل. في حينا مخالف العام وعندنا حمر ارقم اللي هو كريس حمر سحبون. عدل. يعني الطير اخذ وضع، ولكن السنة نطمح يصير افضل الموسم الفات. ان شاء الله. يعني الطير يعني خذ وضع، كل ما يجي له موسم يصير للافضل. ما شاء الله. وان شاء الله هذا الموسم يصير مطاير، يعني اتصورها افضل الموسم اللي طاف. احسنت. ان شاء الله. وحمام حلوة صلحت حمام نظيفة. حلو. زين، ويطير عندنا الحمام، يعني ما يطير، نجيبه يطير. هاي الحمام انا جاي اشوفها ثابتة وضعها بالساحة. نعم. وبالطيار، وبنفس الوقت انتاجها طيب. شوف مرتضى يا اخوي، هي التركيبة ناجحة، يعني اللي هو اخوي اول واحد جرب التركيبة اخونا احمد قصي. عدل. اللي طلع من الشريف، طلع حمر سعدون، وطلع غيرنا الارقم بالعلم، الارقم تركيبه احمد قصي. نعم. احنا السنة دارت عندنا من هاي الحمام فرقنا، دار عندنا الحمر الاشعل. عدل. زين، مختلف مرتب، واكو حمر اخذ سيد صادق. نعم. بعد ما طلع من عندنا من هاي الحمام لاي شخص. حلو. الام بنت مرغوب، والابو الماشية العودة طيره يوسف جميحي بنت فز الخبوب، والابو الاصفر اللي هو حفيد جوري، فتركيب ارهام هاي الحمام. حلو. يعني شو ينزل منه يطلع غير مواصفات، يعني ما نزل المختلف مالاتنا. هذا الحمام اغلبيته له مو؟ اغلبيته. نقدر نشوفه؟ هاي الحمام. هاي الحمام اللي اغلبيته هاي التركيبة. هاي التركيبة نعم. نعم. اللي الارقم احنا العام فرخناه يعني اربع فروخ، شلون انا يعني اجيب طير فاخذ من عنده كم مخلف للتجربه. عدل. فنمروا عليه. حلو. زين، بس لكن الاصابة اخذتهم السنة ركبناه مثالي بعد افضل. ما شاء الله. ونتوجه خير ما يصير. ان شاء الله باذن الله تستاهلون، وعسى ربي يوفقكم يا عباس. حمام اللي هو عنده خليص طير جواد ابو حيدر. نعم. اللي حرك سعيد. حرك سعيد. نعم، عندنا اللي تركيب ارهام اللي نزل منها حمر كفاح. حلو. زين، عندنا هم فحل عز الطلب احرار، ولكن بها الارقم ارقم محمود كعيد. سولف لنا على وضعية اكو شذريه دارت عندكم هذا الموسم، يقولون مواصفاتها طيبة كلش. شوف مرتضى، هذا الشذري هم اشتريناه من احمد قصي. عدل. عمر 3 او 4. نعم. لان كانت عندهم طيره فصايدينها كاسرين. طيره مواصفات ما شاء الله، اللي شافوها اخواننا الكويتيين. حلو. اللي منهم سعد مداح، اللي وصفها بشذريه غانم. حلو. من ساعة ما الطيرة ما صار لك خاطر بها. ما شاء الله. زين، وموجودة الطير هذا الموسم. ان شاء الله باذن الله تستاهل يا ابو طير. موجودة، واحنا بالنسبة لنا اي طير نشتري يطير ما ينضم. ما ينضم. ما ينضم. فعلا. ماكو ما ينضم وماكو نظام تسويقي. هو هذا الشيء. حتى بصورة عامة نظام التسويق السنة صار عندنا نط المخلف بسعر مناسب. حلو. بغض النظر مو تجار حمام، لكن اليوم من تجينا ربعنا وتعرف نعرف وضع ربعنا بصورة عامة. هو هذا الصح اللي خلاني اجي لك على مود هذا الشيء المناسب حتى الفقير يلوحه. زين، انا تعرف يشهد الله مسلم ابو حوراء 4 ملايين كاش. هذا يجي لي واحد من ربع اذا راد من هاي الحمامة الطيله ويعرفون السعر مناسب، يعني 150,000، والما عنده يشهد الله طيب العشان. عدل. وداعم من ربعنا. عدل عدل يا ابو خضير، تستاهل، عسى ربي يوفقك. هواي حمام مثل ما تقول مدحت عندنا حجوزات عليه. زين، ومن يسمعون بهاي الاسعار الناس بيتفاجئون يا مرتضى. زين، هاي الحمام اللي طببتها من الكويت. نعم. ومن ضمنهم ذكرت تراكيب طيبة. تبتن جدارة عندك بالتفريخ وبالطيار؟ شوف مرتضى، يعني انا بنظام بالحمام. عادي. اذا جبت طير لازم اخذ منه كم مخلف كتجربة. عادي. اللي نجحوا وياي نجحوا، وما نجحوا هو مخالف للسوق. عادي. يعني ما حتى ما اصبر للحمام، خلينا نقول لك الولد ربعنا يعرفون قالوا اصبر على الحمام، فانا ما يعني لو زين وزين حجوزات عليه. زين، ومن يسمعون بهاي الاسعار الناس بيتفاجئون يا مرتضى. زين، هاي الحمام اللي طببتها من الكويت. نعم. ومن ضمنهم ذكرت تراكيب طيبة. تبتن جدارة عندك بالتفريخ وبالطيار؟ شوف مرتضى، يعني انا بنظام بالحمام. عادي. اذا جبت طير لازم اخذ منه كم مخلف كتجربة. عادي. اللي نجحوا وياي نجحوا، وما نجحوا هو مخالف للسوق. عادي. يعني ما حتى ما اصبر للحمام، خلينا نقول لك الولد ربعنا يعرفون قالوا اصبر على الحمام، فانا ما يعني لو زين وزين، لو مو زين يتكتر. حلو. اي هذا النظام. والطير اللي جاي يلعب بجناحه تروح تشتريه بقيمة طيبة مثل ما جاي تشتري بالكويت؟ والله شوف، انا ربعنا نبلغهم كلهم، اي واحد يدعيني عنده طير ويستاهل، اي واحد عنده طير زين عليه يبيع انا اشتري. حلو. يعني يعرفون وضع، نبلغ كذا واحد من ربعنا، اي واحد يدير عنده طير لواتي يبلغني عليه يبيع، ها. عدل. انا اشتري. حلو. زين، ويعني انا بالنسبة لي يشهد الله يا مرتضى داعم وايد. عدل. والله تستاهل. داعم وايد بس كل الامور، ويستاهلون ربع. يستاهلون ربعنا، وجزاك الله خير يا ابو طيب. الشباب وجاي اشوف الشباب توجهها طيب. حلو. تقدر تراوينا نبذه من الانتاي اللواتة عندك بهالموسم؟ هذا الموسم هذا الشرير. حلو. هذا الشذريه مرتضى، جيب الكاميرا. نعم. هذيك الشذريه اللي جوا. عدل. زين. هذا الحرقة اللي هي بتمرغوب الصافية. حلو. الحرقة اللي فوق. نعم، على قنديه الجميعي. هذا بتند الماشية طارت عندنا، ذيك الماشية اشتريناها من على صياح بسعر طيب. ونعم من ابو حسين. زين، ويستاهل على صياح وهم داعمنا الرجل. هذا الحمام ثابت جدارته بالجناح. ثابت جدارته بالجناح. ومنتج. يطير. ومنتج. ومنتج. ما شاء الله. والله انا بالنسبة لي مرتضى طير يطير تصليحه تعبان ما يبقى. حلو. حلو. وهذا هنا هم نتاي هذا الطيرة المسكين. نعم. طيره طيبة كلش، تعال مرتضى. اللي هي طيرة حضاري، طير اخونا على العنيد. ما شاء الله. للامانة طيره مواصفات شفناها. حلو. هذا الصفرة خليصه عمر سعدون ان شاء الله هذا الموسم تطير. حلو. هذا تحفة. هي مجموعة حمامنا. حلو. طيره خليصه ابو النبل. هذه تحفة الحرقة. تحفة الحرقة هذه نعم. حلو. مجموعة نثاي هنا موجودة، واكو قسم بعد جوه. حلو. اللي نثاينا الاساسية اللي ماخذينها. تقدر تراوينا ام السياسي؟ يوم مرتضى خافوا على ام السياسي. السياسي مو ماخذ له وضع اعلام طيب كلش بالساحة بالكويت. لا طيب. تعال مرتضى. هذا الماشية ام السياسي. حاليا طابقها حاليا. طابقها على ابو حمر سعدون هذا الاصفر اللي نزل هاي الحمام. اللي نزل هاي الحمام. نزل الارقام، نزل حمر سعدون، نزل الحمر الاشعل، نزل الحمر الثاني، قاعد حمام صدقيه يا مرتضى. حلو. هذا الاصفر شنو اهله؟ الاصفر اهله الابو الارقم ابن جوري. عادل. والام والله يا اخويا ما ادري بصراحة. اعتقد عنبريه سمكة مو؟ يمكن عنبريه سمكة. نعم. عدل عدل، تستاهل. نتائجه مرتبه كلش مستوى هذا الاصفر. ما شاء الله. نعم. تستاهل، ربي يوفقك. جزاك الله خير. وزارتنا البركه. وطبعا فرحه حلوة اليوم بمحميتك. مكانكم خويا وشاب حلالكم مجتهد. هذا. شبرتك حلوة ما شاء الله، نظيفه، وعسى ربي يبارك لكم بها ان شاء الله. مكانكم ان شاء الله. جزاك الله خير. نتمنى التوفيق لربعنا كلهم، يشهد الله ورسوله. وهذا الشخص داعم الهواية اجمع، يقول اللي ما عنده انا ابيع له بسعر مناسب، واللي يريد يشوف حمام بالجناح موجوده، وان شاء الله الموسم عنوان الهواية الهواء، والموسم جاي ان شاء الله فباذن الله نفتر على عباس المرياني، وعسى ربي يوفقه ويستاهل بهالحلال هذا كله. ومرتضى، نقطة أساسية، الحمام يطير. عدل. يطير للصغير وللكبير، ما عندنا تفرقة بين العالم. احسنت. أي واحد يجي المكان نطير للحمام. ما نتعدى. احسنت. زين. احسنت. وربعنا جميعا بهوايتنا على راسنا. جزاك الله خير ويمون أمر. يا ابو خضير، والنعم الله منك يعزك يا ومشكورين. مرتضى، وزارتنا البركة يا أخوي. جزاك الله خير. الله يعزك ويسلمك.